السلامة، مرحبا بالناس الكل، مرحبا بكم. اليوم شوية باش نحكيو شوية على سيف الدين مخلوف، و نحب نقول معناها الإنسان هذا شنو بالضبط وشنو عمل معايا أنا كسيف الدين برحومة وشنو يعني ما عملش. أي إنسان اليوم لازم معناها إذا أحسن في حاجة نقول له راك أحسنت في كل حاجة، وإذا عندك أخطاء باش نقول له راك أنت مخطئ في كل شيء. اليوم سيف الدين مخلوف فما هذايا القيادي نتاع حركة النهضة عادل دعداع، شكيت به في قضية الناس الكل تعرفها، قضية تحيل كذا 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 كذا. باهي، الجماعة ذوما نتاع حركة النهضة حاطين لي واحد اسمه سام عريفي، يخرج لي يعمل لي في الفيديوهات، يخرج يسب فيا، تتبيع كذا، معناها هرسلة كبيرة لي شيء خاطر قدمت في قضية ضد قيادي في حركة النهضة. واضح. باهي، بعد ما قدمت قضية، سي أسامة العريفي يهبط معناها ليستا كاملة، يكتب أنه معناها وسيف الدين مخلوف وسعيد العكرمي والناس هذوما يساندوا فيه في التحريض ضدي انا. باهي، كلمت سيف الدين مخلوف، قلت له خويا الصورة صحيحه ولا؟ قال لي لا مش صحيحه، فهمتني، وقال لي راهو مغالط الكلام هذا، ويجاني للبرلمان. مشيت للبرلمان، فهمتني، عمل لي ورقه، ها هي شهادة حق. شنو تقول الشهادة ذي؟ هو شو يشهد بالحق؟ يقول انه السيد هذايا هو اسامة عريفي، سيف الدين مخلوف ما يعرفوش، ويقول أني أحتفظ بحقي كاملا في تتبعه قانونيا وجزائيا. واضحين هنا؟ معناها سيف الدين مخلوف باش يقدم قضية ضد اسامة العريفي. باش ما قدمتش قضية سيف الدين مخلوف ضد اسامة العريفي اللي بعثته حركة النهضه؟ باهي، واللي مش انا بركة راهو يتبع فيا السيد هذا، يتبع حتى في فاطمة المسدي، يتبع في برشا ناس اخرين، راهو برشا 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 سياسيين يتبع فيهم، مبروك كرشيد، كل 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 يتبع في الناس كل. السيد هذا ما هو مسيب حتى انسان، ومتبع منجي الرحوي، متبع برشا برشا معناها سياسيين قاعد يسب فيهم السيد هذا. يسيبوا فيه جماعة النهضة باش يسب الناس. السيد هذا اختصاصه سبان الناس اسامة العريفي، ومعناها تتيح قدر نتاع الناس، ويحب يميع قضايا الناس اللي هي ضد حركة النهضه، وحركه النهضة قد تبعث فيه بشر هذا به. بعد ذاك سيف الدين مخلوف حكيت انا وياه، قلت له يا سيف الدين مخلوف، راهو يا سيف راهو عيب معناها الشيء ذا، اجا خويا قدم لي قضيه، اجا كذا كذا كذا. bon، مش حكى معايا، كلمني هو زياد الهاشمي في الواتساب. زياد الهاشمي حكى معايا، قال لي على اساس سيف يجي نلم الموضوع، علاش هكا وعلاش هكا. حكيت انا وياه، دخل سيف قعد يحكي معايا. شنو قال لي سيف؟ قال لي انت يا سيف، قال لي راك انت تمشي لل psychiatre وتاخذ معناها فيديوهات نتاع psychiatrie وكذا. ردني مهبول معناها، ردني نحكي معاه معناها على اساس انا مهبول وعلى اساس انا معناها ما نفهم في حتى شيء وكذا. قلت له راهي سيف راهو عيب تحكي فيه هذه حكاية ال psychiatre، راهو عيب، راني انا خلصتك فلوس وعطيتك فلوس، وراك وصلت طلبت مني معناها 40 مليون باش نمول لك الحملة الانتخابية نتاعك، وراك وراك وراك. به، هو شد صحيح في لا وفي لا وفي لا، وردني انا مهبول وناخذ نعطي. مرة يقول لي اي اعطيتني انت اكثر من 400 دينار و600 دينار، ومرة يقول لي لا انت اعطيتني montant، معناها تضارب في الاقوال نتاعو واضح، فهمتني. السيد هذا سيف الدين مخلوف متضارب حتى مع روحه، حتى مع روحه متضارب، حتى كي يحكي بين الناس تحسه متضارب في اقواله، مرة يحكي على حاجة، مرة يحكي على حاجة، مرة يحكي على حاجة. يا ودي ربس روحك، ورانا ماناش مهبلة نحكيو معك، ورانا واعيين فاش قاعدين نحكيو معك. وكيما حكيت لي انت، قلت لي انت راك تمشي psychiatre وكذا وكذا وكذا، وانت ضايع فيها معايا. صحيح انا كلفتك في قضيه، لكن بعد خرجتني انا تعب معناها معاك، وخرجتني انا معناها نمشي psychiatre، وتوسطت لي ضد القيادي نتاع حركة النهضة عادل الدعداع، ومشيت وحبيت تعملهم، فهمتني، وانا تلم لك الامور ولم لك الحكاية مع الدعداع. ومن بعد شنو؟ من بعد كل مرة تقول لي حاجة واستغليتني في حاجات، معناها في فلوس معينه، الاستغلال هذايا، هاو اعطيني montant هذا، هاو اعطيني montant هذا، هاو كذا هاو كذا، وعملت لي ما تعملش. واضح. وديما نحب نعاود نذكرك، راك توا ما رفعت قضية ضد اسامة العريفي وقت اللي انت عملت لي شهادة الحق هذايا، لتوا ما قدمتهاش قضيه. واضح. نستنى فيك باش تقدم قضيه. اذا ما قدمتهاش لسيف القضيه، فانت خويا راك لعبت بيا ولعبت بالشعب التونسي كامل ولعبت ببرشا ناس. كيما انت وصلت قلت لي راك انت يا انسان راك تمشي psychiatre، معناها قول لي مهبول وكاو معناها، فهمتني، وكذا، وراك انت قاعد تضيع في برشا حاجات وانا ما ناخذش عليك. انا هاني باش ناخذ عليك توا ونخليك مع كل شيء، ومرحبا بيك السيف، اذا تحب تحل حاجة معي مرحبا بيك. وراك شوف باش تحكي على سامي عبو ولا محمد عبو، راهم ال niveau نتاعهم، مستوى نتاعهم اعلى منك برشا برشا برشا. واضح. واكثر ناس وقفوا معي ضد حركة النهضة هما سامية. عبو ومحمد عبو. السلام عليكم. سنة قدام زياد، انت قبيليك قلت لي على الفازة نتاع ال 40 مليون، ما قلتيش 40 مليون انت مرة الائتلاف كرامه. انا قلت لك 40 مليون. او ربي يسمع فينا، ما قلتها لي سيف. بالله. شوف شوف، خليها، شوف شوف، خليها على ربي سبحانه، وتو ربي سبحانه يصفيها الناس الكل، ما يسالش ما يسالش ما يسالش ما يسالش. انا ما طمعتش في مليون، يزي اتقي الله، اتقي الله. اللهم اجعلنا متقين خويا، ما يسالش. انا حتى واذا كان انت تستخايل من مخك. ما يسال، انا نستخايل، معناها انا نحلم وليت بالأمارة قدام الباب الحديد نتاعك. يزي اتقي الله. باهي خويا، اللهم اجعلنا متقين، هاني نعاودها، ما يسالش، هاني قلت لك اللهم اجعلنا متقين. انت قلت لي حتى نترشح ورحيمه الثاني في القائمه، قلت لك لا. OK. كيفاش؟ واضح. كيفاش؟ انت قلت لي كان نترشح وحمام في كل نعرفها. انا وقت اللي انا كنت معاك، وقت اللي انا كنت معاك، خلينا نحكي، خلينا نحكي، خليه يسمع. علاش انا قلت لك لا؟ لا حول ولا، انت ما قلتليش لا خويا، خلينا نحكي خويا. باش نقول لك انا علاش قلت لك لا، خلينا نقول لك اللي ما قلت. ما قلتليش لا خويا، راك ما تحبيش تحكي انت، باهي احكي، هاني نسمع. اسمعني. خلي زياد يسمع. ولا ثم حكاية راي يقول انت الاخر عادل دعداع متحايل عليك، وعادل دعداع يقول انت متحايل عليك. والله عندي انا مؤيدات وعندي قضية جارية هيك. ما عليناش، انا مصدقك انت، مصدقك انت، انا ما عليناش في هذايا، وانا عملت لك قضية وانا عملتها وانا رفعت القضية. تفهم فيا؟ وكي رفعت القضية normalement قضية فيها enjeu نتاع 270 مليون normalement. محمد عبو اللي رفع القضية نتاع عادل دعداع، مش انت سيف، انت رفعتي قضية نتاع الطفلة راه. اي القضية نتاع 50 مليون ولاحد والاوراق. انا normalement انت جيتني لي انا باسمي وتاريخي ونظافتي ودنيتي، راني قلت يا سيف راهو لا كمل كمل. اسمعني، كمل كمل، راهو خايب على الاخر حتى الماء والملح اللي كان بيناتنا. OK، انا عمري لا نهار لا قلت انه قالوا لي حتى لك انت قالوا لي الاخر راهو قال انت متحايل عليه، يعني ذاك السر مهني حكيته توا خاطرك انت وصلت شكاكت في ذمتي وتحكي على واحد سارق متحيل مجرم وتدخل اسمين وتقول حتى انت ماكش ناقص، معناها اللي يسمع السامع مش اللي انت تضمر فيه السامع. الخطاب هذا راهو بالمتلقي مش بالمتكلم. والله انت سيف انا قلت هي كمل، هي كمل، احكي كمل. الكلام هذا يبقى يعني يلزم كيما يفهموا السامع مش كيما يفهموا اللي يحكي فيه. اللغة وساق على ساق، وحتى انت يا سيف يا ودي انا حر كيفاش نقعد يدي، شنو نقعد ساق على ساق؟ يا عجبكش؟ لا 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 عجبكش يا يا سيف. شو انا اطار مسرحي يا اخي؟ يا اخي تو كلام هذا تحكي فيه انت؟ انا انت مرتاح توا اللي اوحيت؟ شنو انا ساق على ساق يا ودي يا اخي؟ انت مرتاح اللي انت اوحيت للناس اللي انا متحايل وسارق؟ انا خويا ما قلتش متحايل وسارق، برا عاود الفيديو، ما قلتش عليك متحايل وسارق، الالفاظ هذه ما قلتهاش. مانيش ناقص. واضح. متحايل وسارق وانا مش ناقص. لا لا لا، ما قلتش متحايل وما قلتهاش سارق، قلت ماكش ناقص. OK مش ناقص، شنو تحايل وسرقة؟ ماكش ناقص خاطرك انت عملت فيا خويا، ما عملتش فيا انت ولا تهز تليفون منفخني شنيا؟ انا عندي مسؤولية من تحميني 200,000 بشر، عندي امانه وراني اعطيتك اكثر من 400 دينار. لا والله 400 لا. يا سيف انت باش تحلف وانا باش تحلف، وربي سبحانه في الاخر راهو هو اللي باش يلمها، راه ما تخافش خويا. انت اللي كنت انت في بالك روح كنت عامل dépression وقتها وكذا، في بالك ولا؟ كيفاه؟ انت وقتها مش عامل dépression وحالتك؟ لا لا مش dépression، لا خويا، attaque panique اسمها، attaque panique. مانيش psychiatre انا، انت كنت وقتها. لا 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 خويا، ما قلتلكش psychiatre، انت psychiatre، انت محامي خويا. اسمعني صحيح، انا وقتها في حالتي العادية نعرف روحي شخصيا. وانا بيدي زاد نعرف روحي شنو عطيتك ونعرف كل شيء خويا. نعرف روحي، لحظة يا زياد، نعرف روحي عمري لا نهار طلبتك في دينار لاني مانيش باهي، مانيش قاعد نخدم صافي في ملفاتي. OK، ومع ذلك حكيت معايا وقفت معاك بما اقدر وتقلت معاك وخلي خديت من وقتي ومشيت في قلب الحملة الانتخابية في مرات، مشيت معاك الحملة النوف ومشيت معاك مع الشندراويين، هذا الكل باش نحاول في الاخر بالكل. رمزي بن قال لي فلان قال لك اللي عندك ما تعمل اعمل، قلت لك انت هني قاش معاه عادل تعداء، قال لك هو شوف شوف يعمل، تفهم فيا؟ شوف بالنسبة لي انا في نزاع ثم قضية جارية تمشي على روحها هكا تتبع فيها الكاتب وانتهى الموضوع. شوف انا القضية نتاعي ما تبعهاليش الكاتبة معاك، تبعها انت normalement، خاطر انا انت اللي مقدم القضية مش الكاتبة مقدمه القضية. لا كيف ثم سامحني ضرورة باش نحضر انا، الله غالب، انا قلت لك ما طلبتش عليك فلوس للشيء هذا، ما طلبتش عليك فلوس للشيء هذا. سيف. من هذا الكل. سيف. نجموا انا وياك سيف. ما نتفاهموش في الكلام. سيف، ما مشيتش معايا الحمل انت على فتحي دمق على 100 مليون؟ لا يا معلم، لا يا معلم، لا. لا. ما تحكيش على اربع. شفت كيفاش سيف؟ شفت كيفاش معناها تدخل في الامور في بعضها؟ رد بالك. باهي. 100 مليون تاع شنو؟ تاع شنو؟ تاع شنو 100 مليون؟ 100 مليون، 100 مليون، مش قلت لي اعطيها لي لا انا وانا تنعطيها لفتحي دمق ما تاع دخل. شنو؟ تاع شنو؟ سيف، امان امان امان، راهو ربي معانا سبحانه من الفوق. يا سيف، يا سيف، علاش هكا تعمل؟ علاش هكا تعمل؟ عليه؟ مش علي انا. عليه؟ شنو؟ كمل احكي الحكايه، جات ربي عليك. ال 100 مليون، ال 100 مليون، ال 100 تاع شنو؟ ال 100 مليون اللي انت ما وصلتش جيتني حتى للدار وبعد غششت، قلت لي كيفاش انت ال 100 مليون باش تعطيها لي وما عطيتها ليش على فتحي دمق، على فتحي دمق. شنو عربون؟ انا كنت المحامي في عملية تاع اتفاق عقاري بينك وبينه. اي المحامي ما يجيش معايا من المنار حتى الحمام نلف باش ياخذ الفلوس وتغششت. تمنيك عاد يلزم تمنيك. شنو يلزم تمنيك؟ 100 مليون. شنو يلزم تمنيك؟ شنو مش قلت باش يشري ال terrain تاع ابو مهل؟ اي اللي باش نشري، كي باش نشري ما تجيش معايا للمنار. جيت معاك خاطر باش تعطي العربون 100 مليون. اي نجيبها لك انا يا سيف، ما تجيش انت، راهو انا نجيبها لك. لازم تمنيك. يا ودي شنو لازم تمنيك يا اخي؟ انت تتمنيك normal؟ شبيك يا ودي تحكي هيك يا محمد علي؟ انا زيد نسول فيك، انت تخلط في الراجل. شنو نخلط في الراجل؟ اللي نحكي في حكاية صحاح راهو يا اخي، انت تحكي في حكاية غلطه. تدل على الامانة نتاعي يا مصدق. شكون مصدق يا ودي؟ يا ودي اختار كلامك معايا يا ودي، شبيك تحكي هكا يا محمد علي؟ شوية. شنو يا ودي مصدق يا ودي؟ يا معلم لاباس في راسك انت؟ خاطر الايحاءات هذه كثرت منها. شنو كثرت منها؟ انت اللي كثرت يا معلم، انت راك. شو يا سيدي، انا غارتي، نعم، قل لي انا نتاع شنو 100 مليون؟ عربون نتاع شنو؟ يا اسمعني زياد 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 زياد، بالله message، خلينا نحكي معك انت، هو يسمع message ومن بعد احكيوا مع بعضكم. شنو تقول لي باش؟ خلينا نحكي مع زياد من بعد احكي مع انت، خاطر انا باش نفلت معاك راهو. خلينا نحكي مع زياد. مخلوف، لحظة برك، خلينا نسمعوا، مش لحظة برك خويا، لحظة برك.